الذهبي والفضي. قوليله عايزه بودر ذهب وفضه. هو عنده ذهبي وفضي وعنده نحاسي، بس انا ما جبتش الا الذهبي والفضي. قلت له ايه، قلت له اجرب دولة وبعدين ابقى اخي لولي ازيك يا قلبي. قلت له بعدين ابقى اجي ايه اشوف الدنيا ايه، يعني لو عجبوني ابقى اجي اخد النحاسي. حبيبه قلبي تسلمي. دي البودر الذهبي يا ولاد اهي، بودره كده. انا هحط حبه صغننين. انا بصوا المعلقه اصلا، شفتوا المعلقه؟ فايه انا مش عايزه ابعدها عن الشغل، خليها كده بعيد. الحبه دول ب15 تقريبا، لا بصي 20 15 في الحدود دي والله يا ياسماء، في الحدود دي يعني، ما كانتش غاليه قوي يعني ولا اكتر. هي في الحدود دي بصراحه، مش فاكره بالظبط، بس عايزه يتحط معاها ورنيش تاني يعني، لانها تقيله الخليط. اهي بصوا اهي، بس لونه غير. بصوا اللون اتعزز ازاي، الكميه قد ايه. هوريكي الفضي مفيش، هو اكياس معبيهم، ما وزنش يعني. بصي اهي، ده بالظبط الكيس، ده الكيس. بس انا طبعا مش عارفه اجيب الذهبي عشان الذهبي انا فتحته ومش عايزاه يجي عندي. اهو بالظبط اهو، اهو كده اللون اهو. لازم بقى يتخلط حلو كده. عشان ايه؟ انا هحط عليه شويه ورنيش كمان عشان يبقى اخف. كميه حلوه. انا خدت دلوقتي معلقه. بصوا المعلقه اللي انا خدت بيها عملت ازاي. بصوا المعلقه اللي انا خدت بيها اللون عمل ازاي. بودر. قولي له عايزه بودره ذهب، قولي له عايزه بودره ذهب. الورنيش ماله، ماله الورنيش. من عند الموان فرش رسم قرش. ده احسن من تكسي. جي ال سي احسن نوع اصلا. بصوا بقى ده خفه ازاي يعني، ده ساعدني برضو يخفها شويه. انا هجربها طبعا في حته تانية. انا ما بحبش اجرب في الشغل اللي انا شغاله فيه على طول، بس انا على ما ينشف نكون احنا عملنا حاجه تانية. اسمه بودره ذهب. هو من عند الراجل كده. قولي له عايزه بودره ذهب. هو في منها ذهبي وفضي ونحاسي. النحاسي لونه حلو قوي برضو. انا هجرب ده، هجربها دلوقتي واشوف. طبعا في قالب تاني يعني، اكيد مش هجرب في اللي انا هعمله. مش هتقولي المدفع منين؟ من عند جيهان يا روحي، من عند جيهان يا لولي. جيهان فوق. انا جايبه الشغل ده بدون فينش من عند جيهان والله يا لولي. انت عارفه ان انا تعبانه بقالي شويه ما صبتش، قلت طالما مش قادره اصب اكلم جيهان تبعتلي اهو. الله يسلمك يا قلبي. عايزه اجيب اي حاجه، اي قطعه اجرب فيها. نجيب ايه نجرب فيه؟ عايزين نجيب قطعه يبان فيها اللون، بس مش عايزه اجيب قطعه تترمي. بصوا هنجرب في دي. بصوا نجرب في دي. ابيض لؤلؤي ده ستارت ميتاليك ولا ايه؟ ابيض لؤلؤي، لا بروف. ما عنديش ستارت ميتاليك. ده الابيض اللؤلؤي اللي انا شغاله بيه، او فضي، اسمه فضي بروف. افتحيه عند الموان وشوفي. ده اللون. بصوا المعلقه، بصوا المعلقه اللي اتخلط بيها بس لونها عمل ازاي في ساعتها. فانا بعزز لون الستارت ميتاليك. هنجربه ونشوف النتيجه، ولو احتاجنا نحط تاني هنحط، ما احتاجناش خلاص. قلبيه بس كويس ونجرب بفرشه تانية اهو. ما انا يعني مش معقوله اغيب وما اطلعلكوش بحاجه جديده يعني. لازم كل شويه ايه اطلع لكم بحاجه. طبعا لازم اما تعملي حاجه لو مركونه تنضفيها كده حلو جدا. تكبيس وشير يا ولاد، تكبيس وشير. عددنا ما شاء الله. كل اللي معاه ورده او حاجه يبعتها. تكبيس وشير، تكبيس وشير. واللي معاه ورده او تيك توك يبعتها. لازم تنضفي قطعتك كويس جدا جدا. كله يا ولاد، كله اللي سامعني يعمل اللي انا قلت عليه. لازم تنضفيها عشان ميبقاش فيها تراب.
بصوا، عايزين بقى نجرب. بصوا اللون، طبعا هو مش هيبان من اول حاجة، بس هنجربه ونشوف كده ايه لوحده ايه. بس انا حاساه تقيل حلو، آه، مختلف عن لما يبقى الستارت ميتاليك لوحده. اللون اقوى. هوريكم دلوقتي حته انا عاملاها بستارت ميتاليك 3 طبقات او 4 طبقات. ايه ده؟ ميرسي يا رومي. حبيبتي ميرسي، شكرا تسلمي. انا قلت بوم، ايه البوم دي؟ عسل، تسلميلي. بصوا يا ولاد، انا هوريكم حته انا عاملاها بالستارت ميتاليك بس، وحته عاملاها بالستارت ميتاليك اللي عليه بودره الذهب اهي. ده كده اللي عليه بودره الذهب، باينه عامله ازاي؟ شايفين اللون؟ آه طبعا بمقارنه بان ده اصلا يعني بقاله شويه برضو، يعني الكوستر ده معمول بقاله كتير، عشان بس ايه برضو نبقى حقانيين. امسحه بالتراب. شايفين الخط ده؟ الخط ده انا عاملاه من الميتاليك الذهبي بس. حياتنا بسيطه، بتعملي حاجات جميله، تسلمي يا رب. فشايفين، حاسين بفرق ولا مش حاسين؟ ده مدهب شويه، ده مدي على يعني نحاسي شويه او مطفي شويه، صح؟ تسلمي يا حياتنا بسيطه، تسلمي. تمام. ايه يا ولاد، حاسين بفرق؟ انا عن نفسي حاسه بفرق، صح كده؟ عينيا حاضر، عينيا حالا. حالا، حياتنا بسيطه حالا. في فرق كبير، فرق كبير قوي. صح. آه بس عايز يتقلب تاني لان انا حاسه ان هو محبب. بصوا حتى بعد الطبقه التانية هيبقى اوضح، بس عايز يتقلب كتير بقى لان هو ايه. خليها هنا نجرب التحبيبه دي هتفتح ولا لا. شكرا، ربنا يخليكي يا قلبي. لمعه ايه اللي سرها ايه يا روحي؟ لازم اقلبها حلو قوي يا ولاد عشان البودره تدوب، لان حاسه انها مش دايبه. اقلب تاني، لازم افضل اقلب لانها اصلا تقيله عندي. انا مش عايزه طبعا يبقى فيه غلطه، عايزه اجربه الاول ان شاء الله على ايدي، عايزه اشوف. لا لسه خشن، حاسه خشن. دي ولا ديت؟ دي لؤلؤي، دي لؤلؤي يا قلبي، اللي هي الفانوس ده الابيض ده. ده بقى ميتاليك ذهبي، بس انا ايه حاسه ان هو انا حطيت له بودره ذهب فما دابتش، انا عايز ادوبها. اللون ولمعته خرافيه. مش عارفه، استني، لا انا في ايدي مكلكع، ممكن احط بق ميه صغير قوي اقلبها، لاني لا قصدي الالوان من ايه، الالوان من عند الموال يا روحي. لازم التحبيب ده يروح يا سناء قبل ما نعمل اي حاجه، عشان ما يكلكعش في الحته وتبقى محببه. بس الفرق اللون واضح. اقول له عايزه ايه؟ قولي له عايزه لؤلؤي، ميتاليك لؤلؤي مائي. ماشي، هستنى، هي كده كده قربت تنشف، هشوف دنيتها ايه. وهي برضو هو اصلا تقيل قوي يا سناء. بصي بعد ما انا خفيته ده كله، بصي عامل ازاي، فاهمه؟ فاصلا كانوا اخر حبه عندي حبه صغيرين قوي تانيين، ف محتاجه يتقلب حلو قوي. روني كان مطلوب مني توزيعات، المهم رحت جبت مضرب البيض الكهرباء بتاع امي عشان اخلط اللون مع البلاستيك. انت هايل يا باشا، انت هايل. بوظتي مضرب البيض، امك سابتك عادي، امك سابتك، الله يكون في عينها، في عونها. ما تجربي البودر بس على ورنيش؟ اجرب البودر بس على ورنيش، حاضر. طيب نخلي دي ونسيبها.
وده ايه، استني، عندنا حبة ورنيش ما كانتش موجودة، يعني الست تأمنك على البيت. نشف يا ولاد. لا في تحبيبة خفيفة بس لما بتتمسح بتروح. في تحبيبة خفيفة. بصوا انت عايزانا نجربها على الورنيش. ده ورنيش هحط ولا كتير يا سناء؟ يعني حد ليه حاجة عندنا؟ اهو دي ربع معلقة، يعني مش قصة. شايفة الحبة قد ايه اصلا اهو، بس المعلقة لونها بيتحول. مقدرش اجرب حاجة على الكوستر دلوقتي علشان انا مش عايزة ابوظ اللون، مش عايزة ابوظ حاجة. خلي دي، والله خلينا نعمل بقى ما هي بيها اصلا. استنى ما نجرب. بتقل الحاجة يا ولاد جدا. الله، لونها اصلا هنا تحفة. حياة ربنا لونها اصلا على الورنيش اتحف من دي كمان. اما نجربه بقى دلوقتي عشان نشوف الفرق. احطها لكم جنبها علشان نشوف الفرق من اللي على الميتاليك واللي على الورنيش لوحده. انا عندي مشكلة القطعة ما يطلعش لونها ابيض ناصع، بتطلع غامقة شوية. بتستخدمي نوع ايه؟ نوع الجبس اللي انتي بتستخدميه هيفرق كتير في النتيجة. بصوا اللون، شايفين اللون؟ بودرة دهب من عند الموان. تكبيس وشير يا بنات، تكبيس وشير. سما احط هدف تاني. تكبيس وشير. جربي ماربل معروني وادعيلي. الماربل تحفة. عملت هدف تاني اهو. بتستعملي نوع جبس ايه؟ انا ما بستخدمش جبس يا قلبي. بتقولي ايه؟ بستخدم ماربل يا حبيبتي، انا ما بشتغلش بجبس اصلا. هي بصوا اللون في العلبة غريب، اللون في العلبة غريب بصراحة، يعني غريب جدا. مش عارفة. هاتي جبس سينا، لو هتشتغلي بجبس يبقى ما تجيبيش غير جبس سينا. فبس خفيف، مش محتاج ان انا اخففه. هجربه هنا برضو وهجربه بفرشة تانية عشان ما يبقاش الفرشة حساه كموني. لونه غريب انا مش فاهماه، بس هنجربه. يعني احنا ورانا حاجة. او مش مدي اي لون ما شاء الله، مش مدي ذهبي اصلا. استني نمسح خالص دي ونمسحها خالص اهي، عشان الفرشة برضو كانت مبلولة شوية. هي برضو محبب. لا مع الميتاليك طبعا احلى بكتير ونشف خالص. الميتاليك نشف خالص، ده هلامي كده، لون مش واضح ومش مفهوم. لا انا ما كترتش اللون. ما كترتش اللون. ده اللي عملناه على الورنيش لونه هلامي اقسم بالله، يعني مش باين. انا مش فاهمه. لا اللون مش باين، مش مفهوم. استنى ينشف. لا مش ذهبي يا ولاد. بس ده بعد ما نشف. بصوا بعد ما نشف ناعم بصراحه، يعني انا مسحت كده عليه نزل بس كأنه ذهب، كأنه ذهب بالظبط. ايوه لون عجيب اصل. طب انتوا فاهمين اهو. هو طبعا محبب على فكره، واضح ان التحبيبه دي اساسي. ممكن لما ركناه كده شويه التحبيبه تروح، بس هو ملوش علاقه بالذهبي. طب البودر دي تدوب في الميه، جربي تدوب الاول. ما انا هنا دوبتها هنا جميله اهي. لو هي ما بتحطش على الميه، بتتحط على حاجه. هي هنا كده تمام. اجرب كده في ايدي، بدأت تدوب شويه بس مش قوي برضه. هي كده تمام. انا كده شايفه ان ده تمام. ممكن احط ده على ده او بعمله عادي، يعني مش هيبوظ. اللي انا جربته دلوقتي مش هيبوظ اهو، وسمكها حلو تمام. نلعب بقى ونجرب. اقعدوا تلعبوا كده، قولوا لي حطي وشيلي وحطي وشيلي. انا من لبنان وبستخدم جبس مواد البناء. هو جبس مواد البناء تقريبا بيحطوها على تينر.
لا بيحطوها اعتقد على الورنيش الشفاف العادي. بس انا بصراحه ما مرضتش اشتري، يعني مش معقوله هشتري ده كله، امال لو انا قاعده كنت عملت ايه؟ لو مش قاعده كنت عملت ايه؟ بس اللون ده هنشوف بقى، ما احنا بنلعب اهو، بتجربوا فيا، وانا ده الطقم ده بتاعي فانا هجرب فيه براحتي. يعني ده كده انا هعمل دي ذهبي. اه. اه يانا يما، والله لون تحفه يا ولاد. انا اصلا عايزه اعملها كلها، يعني عايزه اعمل الزاويه دي كلها. انا عايزه اقول لكم ان اللون حلو قوي، مش عشان انا اللي عاملاه والله، بس هو عشان حلو فعلا، معزز اللون الذهبي، مخليه ذهبي فعلا، مش مصفر كده شويه. بن، ده جبس. لا هو مش جبس، ماده تانية. إيه، جيجي ريهام بعتلك حاجه. المواد المستخدمه ده، الالوان المستخدمه ده ستارت ميتاليك ذهبي. قولي له عايزه ذهبي، ستارت ميتاليك ذهبي، وبودر ذهب من عند الموام برضو. انا حطيت المعلقه حوالي تقريبا معلقه ستارت ميتاليك، ومعلقه من ال قولوا معايا، ومعلقه من الورنيش، معلقه كبيره ورنيش، ان انا حطيت الاول معلقه صغيره وبعدين معلقه صغيره، ومعلقه بودر ذهب عشان نوصل للدرجه التحفه ديت. والدرجه تحفه، والدرجه تحفه بصراحه، يعني خلينا حقانيين. ولو مش عاجباكوا جاملوني قولوا لي انها حلوه، انا بحب اتجامل عادي جدا. خليكوا حلوين. أنا طبعا الحتت اللي هي ايه بتلطش بجيبها، ممكن اسم الماده اللي تستخدميها انا بستخدم ماربل يا ايه، انا بستخدم ماربل. تسلمي يا ام خالد، تسلمي يا قلبي، تسلمي. ايوه طبلوا لي يا اولاد، خليكوا حلوين، انا بحب التطبيل، طول ما انتوا قاعدين طبلوا لي. ربنا يخليكي يا روحي. عماله ادقق وانا عايزه اخش في حتت بعيده. هو روحي لا والله مش تطبيل. تسلمي يا قلبي، ربنا يخليكي. آه، موسم، عليكم السلام، هو روحي مساء الفل. مش عارفه اقرا اسمه ولا ايه يعني، قولي اسمك. عارفيني بقى في قرايه الاسماء ضليعه، ضليعه قسما بالله، لازم حد يقعد يعلق عليا. موسم الكرز يا جامد، انت ممكن تعملي معانا الفانوس؟ على عيني والله، انا اصلا مش عامله الفانوس، انا شارياه بدون فينش لاني انا تعبانه ما بصبش حاليا، ما بصبش، ادعوا لي اخف وانا اصب لكم اللي انتوا عايزينه. انت جايه متاخر، ما شفتيش كمان اللايف بتاع الصبح، فعشان كده بتقولي كده. لو معانا في اللايف من بدري هتفهمي ان ده مش، هي القطعه بعد الصنفره وبيتعمل لها ايه، عشان مش عارفه، بتصنفري القطعه كويس وبعدين تبداي تفنشي، عايزه بقى اللون اللي انت عايزاه بقى، تدي طبقات اللون اللي انت عايزاه، وبعد كده تدي طبقات الورنيش. يا جماعه مش فاضيه يا جماعه. القطعه بعد الصنفره بيتعمل لها، انا رديت يا قلبي، رديت تلوين وبعدين تفنيه، عزل، تلوين وبعدين عزل.
ممكن اسأل من فين القوالب؟ من عند ام مكة. مادة العزل اسمها ورنيش، المادة بتاعة العزل اسمها ورنيش. انا عايزة فرشة اصغر من دي كمان، بس ايه كده كده انا هعمل الحتة دي. اسم استاذة رانيا، هو المفروض ان انا احط الورنيش المائي عشان يثبت الحاجة ولا لا؟ لا لازم يا مروان تحط ال الورنيش بعد ما تخلص لون، لازم الورنيش علشان تحافظ على شغلك وما يبقاش بايظ. اتواصل مع ممكة ازاي؟ هتلاقي رقمها في الكومنتات. سعر الهلال الجامع ما انا لسه قايله لكم، ما عنديش السعر، اعتقد كان 1700 او 1600 حاجه زي كده. حبيبتي في ديتي قوي، ربنا يخليكي يا قلبي، ربنا يخليكي يا روحي، تسلمي. كله يعمل تكبيس وشير يا جماعه. لو سمحتوا اكتبوا رقم ام مكة، والله كان مكتوب في الكومنتات. طب لو عايزه اللون المط ما احطش ورنيش؟ لا لازم تحطي ورنيش. لو عايزه لون المط هاتي بلاستيك مط، وحطي معلقتين بلاستيك مط ابيض على معلقه ورنيش على معلقه ميه واشتغلي. ساعتها ما تحتاجيش الورنيش، لان انتي حاطه ورنيش في في الخلطه نفسها. ولو عايزاه بيلمع اديله في الاخر طبقه بتلمع. حلو يا ولاد. حبيبه، اللون الذهبي ده عباره عن ستارت ميتاليك ذهبي ومعلقه كبيره من بودر الذهب. طب انتي ازاي عامله اللون اللي بتدهني بيه؟ ما انا لسه بقول والله هو روحي. اللون الذهبي ده عباره عن معلقه ستارت ميتاليك ذهبي، او تقريبا معلقتين، ومعلقه ورنيش كبيره، علشان انا حاطه كمان عليه بودر ذهب، وبودر الذهب بيتقل الخليط، فحطيت له معلقتين معلقه ورنيش كبيره قوي. يعني كنت حطيت الاول نص وبعدين زودت. ايه يا سونسون؟ ايه يا سونسون؟ ايه يا سونسون؟ دي معناها ايه؟ مش عاجبك؟ هو الستارت ميتاليك ده التكسي؟ لا لا مش التكسي. تسلمي يا حبيبي. عايزه ايه؟ هم مش واخدين بالهم، هم مش فاهمين انا برد على ايه تقريبا. استنى خالص لما يجمعوا الاسئله، لم ورقه الاجابات. طيب التنقيط بيكون ازاي؟ هتلاقي فيه لايف عن التنقيط ده يا ام خالد، ده بفرشة كده ومن بعيد، يعني صعب اشرحها لك دلوقتي، بس هتلاقي لايف في، هتلاقي قصدي فيديو كان حتة من لايف كنا عاملينه مع بعض. يمكن لو شفتيه تحاولي تفهمي يعني، لاني مش هعرف اشرحه لك دلوقتي، وطبعا استحالة اعمل اي حاجة غير اللي انا شغالة فيها، خصوصا التنقيط ده حوار يعني. ده كان لايف برضه. اي نوع اللي بننقط بايه؟ نفس النوع اللي انت شغالة فيه. النوع اللي انت شغاله فيه هو اللي يعني انت شغاله بالبلاستيك عادي، نقطي بحبه بلاستيك مفيش مشكله. هي الفرق مش في النوع الماده، الفرق في طريقه التعامل معاها. ماريا، اهلا وسهلا يا ماريا. تلبيس وشيريا حلوين يا امارات. اهلا يا قلبي، منوراني. ايه هو الستارت ميتاليك ده؟ الستارت ميتاليك ده يا قلبي لونه ذهبي، وانا اهو في صوره ليه اهو.
تقدري تاخدي صورة بسرعة عشان انا عايزة اشتغل. مش هقدر احطه على الشغل. خلاويص، حتى لو مش خلاويص بقى انا نزلته. برافو عليكي، شطورة. وهاتي من عند الموان البودر، قولي له عايزة بودر الذهب، بودرة ذهب، في ذهبي وفضي ونحاسي. تكبيس وشير بقى عيب قوي كده، عيب قوي نبقى 5000 بس في التكبيس. مش هطلع اكسبلور عمري ولا ايه؟ ما تشدوا حيلكم لحسن بعد كده اقول لكم كل سؤال بوردة. اهو انا بقول لكم اهو، خليها تكبيس اسهل. البودر الذهب معزز اللون. تسلمي يا جوج، معزز اللون قوي، مخلي اللون بصي انت لما بتشتغلي بالستارت ميتاليك بس بتحتاجي طبقة او اتنين وتلاتة، وبيبقى اللون مصفر شوية. لكن انا لسه جديد، ممكن حد يساعد في الشغل. يعني ايه ممكن حد يساعد في الشغل؟ عندك شخصيات فنانيس؟ لا، عند فاطمة اف كي، دوري على اف كي هتلاقي، وعند الدكتورة سناء. سوري يا سونسون، سوري انا اسفة، عند الدكتورة سناء جاست ارت. اعملي كومنت يا سونسون. هي اللي عندها شخصيات فنانيس، وعندها عندها كمان طبقان كبيرة تنفع لتقديمات حاجات في رمضان. مش قادرة اقول لكم على الروعة. فاطمة باعتهم يا شيخة ليه؟ زهقت من استخدامهم، صعب. انا عاوز اشتغل في الجبس وكده. اشتغل حضرتك. إيه عايز تعرف هتشتري ايه بالظبط يعني ولا ايه؟ مش فاهم. لو عايز تعرف الخامات المطلوبة ورقة وقلم وقول لي انا جاهز بالورقة والقلم وانا ارد عليك. يعني ايه عاوز حد يساعدني؟ ما هات ورقة وقلم وانا اقول لك تشتري ايه. اقول لك تشتري ايه والتفاصيل، وتابعنا على اللايف هتتعلم. آه لقد اكتمل فريقك في المرحلة الأولى من تحدي الفرق، وقد تم فتح دعم الفريق للجميع الفاخر. أهلا وسهلا. يلا يا ولاد كده جمعوا كتير في الفريق. أيوة أيوة، أنا أول مرة يعلى معايا الدنيا. يلا يا ولاد، مش عايزة أقر على نفسي. يلا يا ولاد شدوا حيلكوا كده، اشتركوا. اللي مش معانا في الفريق يشترك في الفريق. هنحتاج بعد ما نخلص نمسحه كله عشان نشيل الفرولة، لأنه في فرولة كده خفيفة بتاعة البودر بتاعة الدهب. اجيب ايه؟ قولي. اولا عايز قوالب سيليكون. هقول لك الخامات. قوالب سيليكون عندك، انا عندي باكج المبتدئين، فيها 5 قوالب، وفيها ورق ذهب، وفيها احجار، وفيها اكليريك، وفيها كيس ماربل ب1500. تمام. هتحتاج ورنيش GLC من عند الموان. هتحتاج صنفرة ناعمة، انعم حاجة. تكبيس وشير وانتوا قاعدين كده. هتحتاج صنفرة ناعمة من عند الموان. هتحتاج لؤلؤي زي اللي شغالين بيه ده. هتحتاج فرش، ورنيش مائي. ها، ورنيش مائي مش ورنيش الشفاف، ورنيش المائي. هتحتاج لؤلؤي. هتحتاج بلاستيك ابيض مط، وانت تبقى تعمله بقى على مهلك. لو هتصنع يبقى انت هتحتاج بودر تشتغل بيها. لو هتشتغل بماربل عندي الماربل، لو هتشتغل بسوبر ميكس ماليزي موجود. تحيا فلسطين، اهلا وسهلا. لو هتشتغل بجبس يبقى جبس سينا واسمنت طبعا. غيره ابيض هتحتاجه في الخلط لو هتشتغل بجبس واسمنت، لكن لو هتشتغل بماربل مش هتحتاج غيره.
وقفت لحد فين؟ تكبيس وشير يا شباب. قلوب، مش هقول تكبيس بقى عشان بحسها مش لطيفة قوي، اقول لكم ايه؟ قلوب. لايك وشير، حلوة، لايك وشير اشيك، صح؟ انت بتسجل فويس ولا بتسجل لايف ولا ايه؟ بصوا بقى ده كده هيتشال في الاخر بقى، اما نعمله كده، نعمله كده في الاخر ونشيله. اوكي طيب، انا كده قلت لك كل الحاجات المطلوبة. تمام، الشكر لله. على فكرة التحبيبة دي حلوة، يعني هي في حبوب كده تحت هنا فمش وحشة. مش هرد بقى، مش هرد. مين بيتصل؟ يوسف قلت لك اكتب. بصوا بقى، عليكم السلام يا شيخة. طب استني، لو سمحت، الشغل بتاع حضرتك بيتباع فين؟ يعني ايه بتاع حضرتي بيتباع فين؟ بيتباع على النت. اها. توليب ازيك؟ إيه، لو حد عايز الشغل يكلمني خاص، اي معلومات عن الشغل في اللايف، محدش يكلمني. يا